الحمية يحفظكم الله. الله يا علي، عدل عدل عربة، قول علي، قول علي. على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك، على كيفك. يا علي. تعوريت حبيب؟ تعوريت؟ جيد، انزل من الرصيف وقعت. علي، علي، ان شاء الله ماكو، ان شاء الله ماكو. رجلي مشلولة، ما اقدر وقعت. ان شاء الله ماكو شيء. ما ادري. شيء ما تأذيت؟ رجلي مشلولة، بالقوة اتحركها. ان شاء الله، ان شاء الله ماكو شيء، ان شاء الله ماكو شيء. يا علي. يا علي، بس كل ما لا لا. يمش. اي، يكون بس طلب صغير. قول حبيبي. انا ما احب اكتب عندي، عمي كان هاي الرسالة. بيها من جهة استقرارية. بخير والدلة. سيطر على الموقف بسرعة. عبد الله، انا اعرف وضعك صعب وانت تعبان ومشلول شلل نصفي. سمعت اللقطة دي، ما اسمع. عبد الله. أي. انا اعرف وضعك صعب أي. وانت تعبان ومشلول شلل نصفي وتبيع ماي وبحاجة الى عملية خلال هذا الشهر. ارجو من اي شخص يقرا هاي الرسالة يساعد عبد الله، لانه لا يعرف لا يقرا ولا يكتب، ويجمع تبرعات لهذا الشخص، لانه هو المعين الوحيد لعائلته، وحاليا ما يقدر يشتغل بسبب وضعه. عبد الله. بابا ترى شكو شكو، تجيب الله شكو. طبعا انا عارف وضعك صعب وانت تعبان. رجل صاير. حبيبي، ماكو شيء. حاجة الى عملية خلال هذا الشهر. ارجو من اي شخص يقرا رسالة يساعد عبد الله، لان لا يعرف يقرا ولا يكتب. يجمع تبرعات لهذا الشخص، لانه هو المعين الوحيد للعائلة. حاليا ما يقدر يشتغل بسبب وضعه. عبد الله اخوك سوى حادث، هو هسه راقد بالمستشفى وحالته صعبة، الله يكون بعونك. حبيبي، ماكو شيء، اخوك سوى حادث، وهاي الرسالة تقول ما عنده شيء، بس خليه يجيب اقرب. والله ما ادري، قلت انا ودي الحال اطلع انا على باب الله، ومو بعد شهر انا عملية مالتي. احنا يمك يا روحي، احنا يمك. احنا خدام. تحتاج احنا يمك. يلا قول يا الله، قول يا الله حبيبي، قول يا الله، صل على محمد. يا الله، صل على محمد، ما عنده شيء. احنا يمك، اي احنا يمك، احنا اخوتك، ما نعوفك، والله والله ما نعوفك. على راسي والله، على راسي. احنا اخوتك يا حبيبي، ما نعوفك. شو تريد احنا حاضرين، والله والله نخليك على روسنا والحسين. لا حول الله. قول يا الله، قول يا الله حبيبي عبود، والله ماكو شيء، وضعه كل زين، جاي لنا زين، يقول كل زين. الله عليك، طلعت صحيح. اي والله، يقول وضعه زين، بس خليه يجي باقرب وقت. حبيبي، احنا يمك والله، شو تريد احنا على حاضرين. راسي. احنا اخوتك، هذا اخيك وانا هم اخيك، شو تريد احنا حاضرين. بس هسه انت بس كل ما تاذيت. لا. شو تريد احنا خدام، والله شو تريد تؤمر امر، احنا اخوتك. ما اعرف، ما من استحي ما اقول واحد يعني. يا اخي استحي، احنا اخوتك. انا اتمنى، انا اتمنى بس شغله واحدة، شكو واحد معوق يقدر يساعدونه، اكو واحد امكانيته صحيح ترى تعبان، انا واحد من الناس ما تعبان يعني كلش. عادي عادي عادي. هم بس اكو هيئة موجودة عندنا. صحيح. روح هات. صحيح. ولا ما في مكان. العالم. اقول لكم شغله واحدة يا عمي، اقول لكم شغله واحده، انا رجلي ما بيها ترى، بس لحظة واحدة عمي، خليني بوس عمي، بس واحده، تعال بس، هاي تعال سوي تجربه ابوي، هاي قامت. هي مال تجربه. هاي تجربه. هي مال تجربه خير. بس لحظة. سيطر على الموقف بسرعة. التجربة ده، روح روح. على محمد. طيب، بس بعض الناس، مع احتراماتنا مشاهيرنا واحترامات كل شخص على الشوف هذا، الحمد لله، بس اريد اشوف الغيرة العراقية، شو رايك ابوي هذا المحتوى ده عقد؟ ان شاء الله تشتغل زين، ان شاء الله رسالة توصل للناس الطيبين. الناس المعوقه. المعوقه المحتاجه. نعم، زين، المن يروحون؟ هاي الرسالة توصل للحكم. للمسؤولين. ما يخلي لا معوض، لا واحد محتاج، لا الشباب هاي تتزوج واحدة ارض. ليش؟ احنا دولة الخير، دولة النفط. شيء اكيد، صح. خير من الله، خير من الله. حرامات الشوف اللي الجديدة والمعوض. الحمد لله الناس يعني حتى تعبان. الشباب ذولا اللي يتزوجون ما عندهم. زين ما عندهم شغل، رسالة لكل مسؤولين، كل انسان طيب، الحكومة رسالة هاي ان ما تخلون واحد محتاج بالحرام. ان شاء الله، ان شاء الله. ما يستاهل. ان شاء الله نبدا على هذا المحتوى الحلو وتوصل رسالتنا. مالته التقرير مال العدل. انت خلصت لك هذا. واحسنت وايد. هذا ابو المطعم ترى، شلونك حبيبي؟ شلون صح علاوي حبيبي؟ مطعمك وين بالضبط؟ والله ما يجي مطعم علاوي عمر خسارة، شنو اليوم علاوي واحد كربلاء. علاوي اخوي ذهب. الله يسلمك. تاج راسي. ممنوني. ممنوني حبيبي. ممنون حجينا. تاج راسي. ممنونين. مظلوم يا حبيبي. على راسي. الله يسلمك. ولا عجبكم هاي الحلقة خلونا like واشتراك حتى نستمر وياكم عشان الحلقة حلوة. الله يا حبيبي السلام. انتظروني الجزء الخامس، صعدوا الفيديو حتى الناس تشوف تتفاعل ويا الفيديو. تحياتي لكم، اخوكم عبد الله راد، القادم اقوى. داخلية أبطال والله والنعم رفعت.